السلام عليكم احبابي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يكون لقاكم على خير وبخير. اموركم كلها مزيانه. كي دايرين مع هذا البرد؟ عندكم شي شتا؟ اللهم لك الحمد عليها، الله يعطيها لنا على قد النفع يا رب. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم مزيانين. وهذا الفيديو هذا اليوم بغيت نشارك معاكم الصالون ديالي، واحد الدويره اللي هي خفيفه ظريفه كما كنقولوا. ان شاء الله نتمنى انكم تقبلوا بيا عندكم، ومرحبا بكم عندي في الصالون ديالي. ان شاء الله تستافدوا من التجربه ديالي. نحاول ان شاء الله انني نفيدكم من خلال التجربه ديالي ومن النصائح اللي حتى انا استفدت منها. وهذا الفيديو غيتحط في القناه بالفضل ديال الصديقه ديالي، حيت هي اللي دعمتني انني نديرو ونحطو لكم ونصورو. فشكرا ليها وتحيه ليها كبيره بزاف بزاف من هذا المنبر ومن هذا الفيديو هذا. يلا غادي نخليكم مع فيديو بسيط جدا، نتمنى ان شاء الله انه ينال الاعجاب ديالكم. بسم الله، غادي نبداو على بركه حاجه البنات. هذه هي الدخله ديال الصالون ديالي، هكا كتبان. المهم هذه هي الدخله. غادي نبدا معكم بلي بتي ديتاي. اول حاجه كما كتشوفوا عندي هي الكدواره ديال الخشب، هي اللي كتجي في الواجهه. انا صراحه اختاريت ان الصالون ديالي يكون بلدي، لو تيم ديالو بلدي، حيت ديجا عندي بيت الجلاس ديالنا صالون صغير رومي، يعني فراش اللي هو عصري. فحاولت الصالون انه يكون فيه واحد لو تيم ديال الارتيزاني ديالنا ماروكان، يكون بلدي، تحس بانك فريمون فواحد الصالون مغربي زوين. فانا حاولت ما امكن انني ندمج فيه الاصاله ديالنا المغربيه والعصريه كذلك. فهنا الخشب حاولت انه يكون منقوش تقريبا كامل. كما كتشوفوا هاد الكدواره جات هي الخدمه ديالها الشكل ديالها سامبل، ولكن ديجا انها منقوشه ومختلفه شي شويه على الخشب، بما انها هي ما مصبوغاش بالكحل، يعني بقات هكاك في داك لو تيم ديالها ديال الخشب. اللون ديالو ناتوريل فري هكا. المهم تتجي غادي نمشي هكا باش نوريكم مزيان شنو كيفاش هي دايره الخدمه ديالها. صراحه الله يعطي الصحه النجار اللي خدمت عنده، ما ندمتش نهائيا على انني خدمت عنده، ولا ولا على الخدمه ديالو نهائيا. صافي هذه هي الكدوره هكا كتجي كما كتشوفوا، يعني هابطه بالنقش كامله، يعني ديك الكاغو ديالها المربع كله منقوش، وجايه ديك الدائره كما كتشوفوا حتى هي منقوشه. هنا كذلك كما كتشوفوا الخشب ديال السدادر حتى هو كله منقوش. كما قلت لكم الفرق بينه وبين الكدوره انه مصبوغ بالكحل. صراحه كيعطي واحد لو فيغ غزال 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 الخشب. صافي بحال هكا. انا اول حاجه غنبداها معكم هي الخشب، من بعد عاد غادي نكملوا ان شاء الله الديكور ديال الصالون كامل، ونعطيكم يعني تفاصيل على التوب وعلى شحال من حاجه. البنات والدراري، اي واحد كيشوف هذا الفيديو، لان صراحه عندي اصدقاء ديالي اللي هما دراري وكيبقى فيهم الحال بزاف ملي تنبقى نذكر غير البنات في الفيديو. فتحيه لكم كاملين وشكرا لكم بزاف بزاف. فكما قلت لكم هنا عندي الخشب، ها هو ديال السدادر، يعني الطبالي ديال الخشب ديال السدادر، سمحوا لي. صافي هكا كيجي كما شفتوا. انا غنحاول نقرب لكم باش تشوفوا النقشه كي دايره، فريمون متقونه وجايه غزاله. وهكا شوفها، يعني ملي كتشوف هكا الصالون كومبلي تيبان رائع رائع. زعما الله يعطي الصحه للصناع ديالنا التقليديين المغاربه، الله يعطيهم الصحه، خصوصا اللي كيتقل العمل ديالو. وانا من هذا المنبر كنشكر بزاف النجار اللي خدم ليا هاد الصالون هذا، الله يعطيه الصحه. صافي بقينا بحال هكا كيمشي الصالون. يعني هذه هي يعني الخدمه ديال الخشب كما كتشوفوا هي هذه كامل. من بعد غادي نشارك معكم احسن حاجه عندي في هذا الصالون بالنسبه ليا، هي هذه الطبله. فريمون جات غزاله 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 بزاف. انا غادي نحاول نبعد باش تبان لكم مزيان. غزاله وكبيره صراحه، كتنفعني ملي كيكون عندي الضياف، خصوصا انني درتها كبيره، يعني ما كنحتاجش الكراسه. يعني كان فقط انني نكحزها مثلا لقدام تما جهه دوك يعني داك السداري فين كاينين دوك الصندريات، وكتجي هكا الجلسه دايره. يعني كتحتاج مثلا كراسه غير هنايا، يعني فريمون كتنفع بزاف بزاف لواحد الدرجه كبيره. انا المهم خدمتها كامله منقوشه، يعني فيها لو في ديال بحال ديال يعني ديال السدادر غاديه كامله
منقوشه يعني دايره كامله بالنقش كما كتشوفوا معايا، ها هي كامله. وكذلك هنا في الفوق ديالها يعني الواجهه ديالها حتى هي دايره هكا بالنقش، ها هي كامله منقوشه. وهنايا فيها ديك الدائره بحال اللي كاينه في القدواره بحالها، هنا كامله مصبوغه كما قلت لكم. اللون الاسود مع الخشب فريمون سيعطي واحد الاضافه غزاله للصالون بحال هكا. وجايه هنايا في هاد الرجيلات بحال شكل السبوله فيها، ها هي نتمنى انها تكون باينه لكم يعني هاد الخدمه هادي. وهنايا يعني جايه لتحت حاطه غير داك لاناب هكا ملي كنبغيو ناكلو ولا شي حاجه تنجبدو باش تنحطو فوق لا طابل. وصراحه هادي هنا كتجي هكا ملي تيكون ضياف ولا همدان ولا يعني هكا كتحطي فيها الصينيه شحال من حاجه كتنفع حتى هي. صافي هنا عندي غادي نوريكم الصندريات لانه تقريبا نفس الخدمه ديال الطبله، غير هما جايين بحال هذا الشكل. صراحه هو اللي دارهم ليا بحال هكا وعطاو اضافه وعطاو واحد الشكل مغاير في الصالون هكا مختلف شي شويه. جاو عاطين واحد المنظر زوين وتراديسيونيل يعني عطاو واحد المنظر اللي هو تقليدي وزوين. مهم هذا هو الخشب، خدمت بالخشب اللاتر يعني هو احسن حاجه تقدروا زعما تخدموا بها الصالون ديالكم هو اولا لرز. يعني ما نقدرش نقول لكم ديروا شي حاجه واحده اخرى من غير هاد جوج انواع ديال الخشب لانه هما اللي معروفين انهم صحاحين وكتجي فيهم حتى الخدمه زوينه واي حاجه درتوها فيهم كتبان. صافي من بعد غادي نمشيو هكا ندير لكم دويره خفيفه كيفاش درت هاد مهم كيفاش قديت الدخله. هنا كما قلت لكم عندي الكودواره، حاولت ندير زربيه حمراء حيت الصالون كله عندي مفتوح. هنا في هذا القنيت هذا خديت هذا لو فاز هذا بالقرونه وفيه شي شويه ديال الذهبي، درت فيه هاد لي فلور هادو اللي هما هكا ملونين يعني فيه الحمار الغوز الابيض داك السومو هكايا بارد. المهم هنا كيجي كيعطي واحد الحياه واحد الاضافه الزوينه يعني واحد الحياه لهاد الصالون بهج يعني الورد شي حاجه زوينه. صافي هكا كنمشيو من بعد خدمت الصالون. ما نقدرش نقول لكم تقليدي 100% وعصري، لا هو يمكن انا حاولت انني ندمج ما بين ما هو عصري وما هو تقليدي في هذا الصالون هذا. هنا كما كتشوفوا انا خدمت بالبروكار، درت الصالون ديالي بالبروكار. هنا فيه هاد الوريده هادي يعني هادو لي كوسان صغيورين اللي غاديين بحال لو تيم ديال الطلامط. هنا درت السامبل في الجناب كما كتشوفوا بتيسيو اونتي طاش باش حتى الا تقاس بشي حاجه اولا كانوا الدراري صغار الماكله ما يعني غير مسيحه خفيفه. هنا راني حاولت هبط شويه ريتو ديال الشرجم باش ما تجيش الاضاءه مجهده وما يبان لكمش يعني لي ديتاي ديال الثوب. صافي كما قلت لكم هنا راه ديجا عندي اختاريت الثوب اللي هو يكون بروكار بحال هكا صراحه كيعطي واحد لو فيغزال. نتمنى انه يكون كيبان لكم انه مخدوم هكا بالسقليم وفيه هاد لي زيفي بحال هكا وهاد الوريده بالقرونه. وهنايا هذه المخده الكبيره نحاول نوريها لكم كي كتجي تقريبا انا خدمت فيها 1 متر يعني جايه كبيره قدها. انا ما بغيتش صراحه داك الديكور اللي كيجي الخديه كبيره وكيجي قدها قد داك هاد اللحاف. انا حاولت حتى اللحاف يجي كبير باش كيعطي منظر زوين. هانتوما شوفوا يعني كيجي يعطي واحد المنظر غزال في الصالون ما كيبقاش يعني اللحاف صغير والخديه كبيره او العكس. فانا يعني اكدت هذا الامر هذا على تابيسي. صافي جات بحال هكا يعني الورده هكا كتجي الخديجيه. هنا فيها هاد الجناب حتى هو بلونتي طاش بالمبره بالقرونه. وهنايا داير داك الفرق بيناتهم بهاد السفيفه هذه الذهبيه. صافي بحال هكا كتجي كما كتشوفوا. هنا في هذا الكوطي حاولت انني نعلي هاد الخديديات ديال الجناب، حاولت انني ندير جوج يعني باش كيجي هكا الدخله كتبان هكا همويه كتجي مزيونه بزاف. صافي وهنا كنزيد هاد الخديديه الصغيره يعني هاد لو بتي كوسان لان كما كتشوفوا لي بتي كوسان الصغيورين المربعين درتهم سامبل يعني فقط انهم فيهم داك اللون قرونه باش كيهرس ليا الباج وما كيبقاش الصالون غادي كامل مفتوح. و هذيك البتي كوسان الطويله يعني فيها لو في ديال
الباج لانها مخدومه بالبروكار، يعني بنفس التيشو ديال كيبقى داك لو رابيل ديال التلميطه وديال المخده الكبيره، وفي نفس الوقت داك لو رابيل ديال انني راه دايره مبره سامبل باش ما تيجيش داكشي مختلف على بعضياتو، يعني كيبقى عندك الصالون غادي في واحد لو تيم واحد. صافي هنا دايره ديك المبخره لان انا من عشاق البخور، يعني خصوصا العود، كنحماق على شي حاجه سميتها العود، ونطلقها هكا خصوصا ملي كنقي الظهر وكنسالي كيعجبني نشم الريحه ديال العود بزاف بزاف. صافي هنا كما قلت لكم صندريه حاطه فوق هذيك المبخره، وهنا غاديه بالسامبل كما كتشوفوا. انا ما بغيتش الصالون ديالي يكون غادي كامل مزوق، صراحه الزواق بزاف كيضرني في عينيا، باش نبغي شي حاجه تكون شارجي بزاف وفي نفس الوقت تكون انيقه وتكون بلديه. هادشي اللي قلت لكم من الاول، يعني انا حاولت ما امكن انني ندير صالون يكون بلدي وغادي في واحد لوتيم اللي هو بلدي، ولكن في نفس الوقت ما يكون شارجي بزاف. كما شفتوا حاولت نشارجي، يعني شارجيت بزاف في الخشب، يعني كان جاي كامل منقوش، ما يمكنليش ندير حتى الطلامط كلهم مزوقين، يعني غادي يجي شي شويه كيضر في العين. صافي هنا كما قلت لكم مشيت بلو تيم ديال الخدادي كاملين سامبل. كما شفتوا هنايا انا عندي الخدادي فيهم دو فاس، يعني هنا راني دايره القرونه ودايره الباج، يعني نقدر الا طلع ليا يعني طلع ليا هذا اللون فراسي مثلا القرونه كنردو باج، يعني كنبقى انا نلعب بالصالون ديالي كما بغيت هكا. درت لهنايا هاد الخدادي هادو درت لها فاس في الباج، يعني نفس الكولور ديال الطلامط، وهنا درتهم بالمبره باش بحال هكا كتجي يعني كتخدمي بصالون كما بغيتي وما كتمليش، خصوصا الا كنتي بحال النوع ديالي انا من الناس اللي عشاقين ملالين واحد حاجه كبيره فعليها. اختاريت انني نخدم يعني هكا الالوان اللي انا كنبغيهم، وفي نفس الوقت يعني منين يطلع لي قرونه بوحدو نقلب الباج ونقدر ندير هكا شحال من حاجه بنفس الخدادي بنفس يعني بنفس الماتيريال اللي عندي، كتكون شويه التكلفه كطيح ناقصه. صافي هنا كما قلت لكم جاي هذا هو السداري الكبير، هذا هو السداري الكبير عندي فيه تقريبا 4 متر ونص. مهم بحال هكا كما كتشوفوا جاي كما قلت لكم كنفرق فرقت السداري بديك الحفه، صراحه ما عرفتش شنو كيسميوها، المهم بديك الحيفه اللي مزوقه حتى هي بنفس التلميطه ديال الخديه الكبيره، وفي الجناب بجوج درت درت الخدادي اللي هما سامبل اللي هما ديال المبره بالقرونه، وفي القنيته تما دايره خديديه باج مربعه وهنايا باج، يعني باش تيكاسي ليا داك القرونه. عاوتاني الا درت الباج كندير الخديديات بالقرونه هكا باش كيتكاسا ليا اللون اللي كيكون يعني هكا طاغي في الصالون. من بعد فرقت بين كل جوج خديديات بديك الخديديات الطويله بديك التيكوسان الطويله هكا باش كيبان الصالون فهمتي كيعطي واحد اللمسه واحد المنظر اللي هو زوين وكيعطي واحد الطباع انه راه صالون مغربي. صراحه في الاول كنت باغا ندير هذاك المبره الاماراتي المطروز اللي دابا ولا كلشي معروف، وملي دخلت المحل حسيت براسي انني غادي يولي عندي صالون يعني كاين تقريبا في المغرب كامل وحتى خارج المغرب. انا كان عاجبني بزاف داك لو في ديال الورده في الوسط فمني لقيته في البروكار ما زعما ما تراجعتش ولو ثانيه انني ناخذو ونديرو. صراحه كانت الريزولطا زوينه وعجبني وصاروا لازم اللي كنرتاح فيه وكيجي مبهج. ربما الفيديو الكاميرا ما عطاتوش حقه، ولكن في الواقع هو زعما فيه واحد النظره اللي هي زوينه وواحد اللمسه مغربيه غزاله. في ديك القنت كما كتشوفوا كنظن انه يكون كيبان ليكم كنت دايره خديديه صغيره ديال 70 اللي حتى هي بالبروكار جايه فيها ديك الوريده في الجنب. انا غادي نمشي باش غادي نوريها لكم. يعني هنا حاولت انني ناخذها يعني بحال هكا باش كيبان داك كنبقاو غاديين في لو رابيل ديال الصالون، يعني راه كاينه شي حاجه ديال الصالون مغربي ديال البروكار، يعني ما كيبقاش غادي نفس سامبل باش كاسيت سامبل حيت غادي يجي ديجا وغادي يلقى الدوره سامبل، فحاولت انني ندير هذيك باش كاسيت سامبل ديال اللي غادي لي مع المبره القرون. صافي هكايا جاي هنا درت هادو يعني خدمه بلديه، ربما نقول بلديه روميه حيت ما درتش داك
كيسميوه الهدوب. يمكن الهدوب كيجيو هكا هابطين كيعطيو فابل ديكتار، فانا حاولت انهم يجيو هكا يعني ما كما قلت لكم بلدي رومي. صافي بحال هكايا. وهنا جاي هاد السداري هذا بحال السداري اللي كان في القدام، درتو حتى هو على هاد الشكل هذا. جايه خديديه بالقرونه، والخديه الكبيره في هكا بالبروكار، وبيناتهم دوك لي بتي كوسان اللي هما بالبروكار و بالفولور وبالمبره. صافي هذا انا غادي نحاول نهبط الريدو مزيان باش يبان لكم اكثر، لان بانت لي الاضاءه شويه غنطولش الفيديو يبان. غنشوفوا دابا تنظن هكا احسن. صافي المهم هكا كيبان الصالون. هذا هو الصالون ديالي، يعني كيجي بحال هكا كما كتشوفوا، يعني تيجي شي حاجه اللي هي بسيطه بزاف. يعني انا ما حاولتش، ما يعني صراحه ما غنقولكمش ما طاحش بتكلفه شي شويه غاليه، ولكن مقارنه مع بزاف ديال لي صالون راه تقام عليا زعما بثمن مزيان. حاولت ما امكن ندير الحوايج اللي انا باغاهم، اللي انا عجبوني. مشيت في لو تيم ديال الوان اللي انا كنرتاح فيهم. صراحه انا من عشاق القرونه، وكنت يعني في يعني في الدماغ ديالي انني نهار نفرج الصالون ضروري انني نوظف فيه هذا القرونه. صافي هنا غادي نكمل معكم الطور ديال الصالون. صافي هنا كيجي عاوتاني ديك الخديه هكا بالفولور، وكتجي ديك الخديه اللي فارقه ما بين السدادر، وكيجي سداري واحد اخر. وصافي بنفس الطريقه ديال التنظيم ديال السداري اللي كان في الامام. وهنايا عندي داك الفاز كما كتشوفوا انه كيعطي واحد البهجه زوينه هكا في الصالون ديالنا. صافي هذه هي دخله هكا كيبان الصالون. دابا غادي نمشي معكم للديكورات. كما قلت لكم اول حاجه بديت بها هي درت هاد الفاز، ومن بعد درت هاد المبخره هنايا اللي جايه بلوغابال، يعني ناقش هكا جايه منقوشه، جايه هكا منقوشه في هذيك اللون هكا ذهبي، وفي هذيك العقيق هكا. مهم جايه مزيونه، جايه يعني مواتيه مع الصالون. وهنا درت هاد لي بونبونيير حتى هما هكا جايين كاملين ديال الزاج، وفيهم هاد يعني هكا منقوشين ديال هاد اللوين هكا ذهبي. حطيتهم هكا في الوسط ديال الصالون. صراحه كل مره كنبدل الديكور، ماشي ديما تيكون بحال هكا. وهنا خديت هاد المرايه الكبيره، صراحه جات زوينه بزاف. شحال وانا كنقلب لقيت يعني دوك لي سامبل، ودابا اللي موجودين هكا في اكيا وكيتيا، مي انا كنت باغا كنقلب على شي حاجه اللي فيها لافي ديال الخشب ومنقوشه، يعني شي حاجه اللي غادي تمشي لي في لوتيم بلدي ديال الصالون ديالي. وصراحه ملي لقيتها جبتها، ما ترددتش انني ما ناخذهاش. صافي من فوق هذاك لابليك اللي حتى هي هكا ذهبيه، نتمنى انها تكون كتبان لكم مزيان. المهم هذا هو نوريكم المرايه كيفاش جايه الخدمه ديالها. صراحه زوينه. ها هي كما شفتوا هنا جاي هاد لو في هذا ديالها، يعني منقوش، يعني بحال الا مخدومه حتى هي عند النجار، جايه بحال الخشب يعني ديالي، ما جاياش مختلفه على الصالون. المهم بحال هكا تقريبا فيها شي 1 متر وشي حاجه في العرض ديالها، بحال هكا كتجي. وهنا كان عندي هاد الطابلو، هذا هو اللي كان عندي هنا، فحيدته رديته هو في هاد الجنب هذا، ودرت المرايه هنايا في الحيط اللي عندي كبير باش تزيد، باش تعطيني واحد الحيويه وتعطيني واحد ليسباس اللي هو كبير ومزيان في الصالون ديالي. خصوصا ان المرايه كتعطينا يعني كتبين لك البلاصه اللي حطيتي فيها انها مبهجه وكتبينها لك كبيره. صافي يعني حاولوا ما امكن ديروا المرايات في يا اما الصالون يا اما بيت فين كتجلسوا. المهم حاولوا انكم توظفوا المرايات، لانهم حقا تعطيو واحد الديكور غزال في الصالون او اي بلاصه، يعني كيعطيوها اتساع وتعطيو نظام بهجه فيها. هنا هذا الطابلو هذا فيه الايه الكريمه
كيجيب داك الشكل اللي مختلف، يعني ماشي بحال لي طابلو العاديين اللي مولفين عليهم. درتو هنا جايب الكرونه، يعني كيبقى داك لو غابيل ديال الصالون راه بداك لا كولور. صافي هنا كيجي يعني من كتكون الا جلستي يعني الا دخلتي اون فاس مع الصالون تتبان لك المرايه، ملي تدخل في الجنب كيبان لك هاد لو طابلو هذا. صافي هادو هما الحوايج الاساسيين اللي درت في الصالون، يعني باش يبهجوه ليا ويعطيه واحد الديكور اللي هو انيق. وهنا خديت هاد الدريه هادي، هي كتجي ليد، يعني الا بغيت نلصقها هكا مع القبس نيشان راه كتلصق، ولا ما بغيتش تلصقها صافي راه ما يعني ما كتلصقش، يعني كتخليها هكا. انا يعني دابا حاليا مخليها بحال هكا عجبني. فيها ديجا ليد وفيها البولات، يعني فيها جوج حوايج وفيها 3 ديال الانواع ديال الضوء. فيها هاد الصفر هذا، وفيها هاد البيض، وفيها هاد الصفر هذا اللي قليل شي شويه، يعني ماشي بحال الصفر الاول. صافي انا غادي نطفيها باش نوريكم كيفاش جاي الشكل ديالها، نتمنى انه يبان. صافي هذا هو الشكل، يعني كتجي هكا هابطه بهذوك الكريستال ديالها، تجي هابطه كامله بها. في الدوره ديالها جايه بحال شكل شي وريده هكا، صراحه جايه اني كما قلت لكم، صراحه كتجي انيقه كتجي زوينه. في الاول كنت باغا ندير ديال النحاس، صافي من بعد ملي مشيت للمحل شفت هذه وعجبتني، ونورمالمون اختاريناها انا والزوج ديالي بجوج بينا، يعني اختاريناها وعجبتنا صافي وشريناها. خديناها على هذا الشكل كما كتجي، يعني جايه هكا صريه انيقه بزاف. اخر حاجه بقات انني غادي نشاركها معكم هي ريدو. صراحه ريدو عندي تري سامبل بسيط جدا. صراحه مازال باغا نبدلو ان شاء الله وندير لي ستور، مي هاد الساعه هادي مازال خليوه زعما اخر حاجه، مازال شحال من حاجه خصني نقادها. صافي هنا ريدو كان عندي ديجا قبل، يعني قبل ما نفرش الصالون ديالي كان عندي فخليته، يعني اكتفيت به. درت ديك العصا اللي هي سامبل يعني عاديه جدا كما قلت لكم. الريدو عندي عادي. تما خديت كنظن سميتها التليجه، ما عرفتش بالضبط السميه ديال التوب ديال هذا الريدو هذا. المهم ملي كيجي بحال هكا، يعني فيه المبره ومنقوش بحال هكا. المهم هنا يكون باين لكم. صافي وهذيك باش رابطه باش شاده هكا في الجناب، وهذا التحتاني كله هكا مطروز بالذهبي. صافي هذا هو الصالون ديالي. حاولت انني نشارك معكم فيه لي ديتاي ديالو كيفاش اختاريته. صراحه انا حاولت نمشي في واحد لو تيم اللي هو بلدي، والحاجه اللي انا عجباني يعني انا نقدر نقول لكم في الصالون هنايا ما شفتش بزاف ديال لي صالون. ما يعني منين مشيت نتقدى كنمشي كناخذ الحاجه اللي شفتها وعجبتني وارتحيت فيها. فوالا انا حاولت انني نشارك معكم لي بتي ديتاي ديال الصالون ديالي. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. صراحه هو بسيط، يعني واحد الصالون اللي هو بسيط جدا. غير هي كنصيحه، انا شخصيا ملي مشيت ناخذ يعني نتقدى هكا قررنا اننا غادي نفرشوا الصالون. فحاولت انني ناخذ داكشي اللي كنشوفو وكيعجبني، ويعني وكيطيح القرار انا والزوج ديالي. يعني كنمشيو مثلا ناخذ الطلامط، يعني كنشوفو هكا شي حاجه اللي حنا بجوج بينا غادي تعجبنا وغادي نرتاحوا فيها منين غادي نشوفوها في الدار ديالنا. صافي هكاك بقى حتى على الخشب، يعني هكا منين اتصلت مع السيد هكا اقترح عليا هو شي حوايج قال لي زعما هادو هما اللي الحوايج اللي دابا يعني دارجين. يعني حيت انا في الاول قلت له بغيت يعني شي حاجه تكون بلديه، شي حاجه اللي منقوشه. صافي فخدم ليا بهذا الشكل هذا اللي وريتكم واللي شاركت معكم، اللي صراحه ما ندمتش عليه. صراحه الخشب صحيح وخاصو شي واحد صحيح فريمون اللي يهزو، لان ما تقدرش نهائيا انك تهزو بوحدك. غير لي صندريات، يعني غير صندريات بوحديتهم فريمون والله الا ثقالين، يعني ما تنقدرش بعض المرات راه دي فوا الا كنت عيانه ولا شي حاجه ما تنقدرش نهزوهم بوحدي. اما الطبله ما نقدرش نقول لكم شحال ثقيله بزاف، خصوصا اني درتها كبيره، يعني درت فيها في الطول مترو و20 تقريبا، وفي العرض درت فيها 1 متر، يعني هي كبيره يعني لا في الطول لا في العرض. كان مترو 40 في الطول ومترو في العرض. وهذا الخشب تبارك الله بزاف، يعني وفريمون الخشب اللي خدم ليا به صحيح وزوين، وكما شفتوا حتى في الشوفه كيجي زوين، والنقش فيه كيجي فريمون مخدوم عاطيه الحق ديالو.
المهم هادو هما الحوايج اللي بغيت نشارك معكم. اخر حاجه، ما تغلقوش الصالون ديالكم، ما تغلقوش، ما تخدموش بالوان. يعني حتى الا خدمتو بحال هكا بلون مغلوق كما درت انا مثلا، درت طابي كرونا، حاولت ندخل الكرونا حيت من الالوان المفضله عندي، خصوصا انا الصالون المغربي كيعجبني بالكرونا. يعني منين تنشوف نهار بغيت نفرش قلت انا باغا ندير صالون مغربي تقليدي، غادي نمشي لو تيم ديال فيه الكرونا ضروري. ولكن كيما شفتوا بهجتو بداك الباج اللي حاولت انني ندخلو اكثر من ديك الكرونه. الصباغه بيضه يعني هكا جايه كلير يعني مفتوحه باش كتخليك تخدمي الصالون ديالك مرتاحه. يعني كتبقايش تفكري شمن لون شنو غادي ندير شنو هادي، يعني فريمون تخدمي وانت مرتاحه. ولا باز مين تتكون مفتوحه، من بعد انت كتبقاي تبدلي في لي كولور كيما بغيتي وكتخدمي براحتك، والصالون ديالك فريمون تيجي غزال وتيجي مبهج. وقد ما كان بسيط قد ما كيجي زوين، قد ما درتيه بحب قد ما كيجي زوين. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى انكم تدعموني وما تنساوش تبركوا على زر الاعجاب الى عجبكم الفيديو. الا كنتوا اول مره غادي تشاهدوا الفيديو ديالي ما تنساوش انكم تبركوا على ديك اللي كاينه في الجنب ابوني الحمراء، وتكونوا تنضموا للعائله ديالي الصغيره جدا. خليتكم على خير، شكرا لكم بزاف. نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. نلقاكم على خير وبخير، الى اللقاء.